السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير مزيانين. اليوم بغيت نشارك معكم بريوات ديال الحوت. قطعت القزبر والمعدنوس والثومه، عندي فلفله مقطعه والليمون وراند كامبا سبادا. هنا كنوريكم العطريه، الكيمون والسحتر في الغبرة والسودانيه والصوجه والمليحه و les sauces شعرية صينية. هنايا كنوريكم باش نفتح ديك الشعرية الصينية. هنا عندي الماء بالراند كيغليو، من بعد ضفت فيهم الشعرية الصينية مليحة طابو. هنا عملت الزيت والثومه كتشحر. هنا كراميل ما كنتش صورته، كنعاود نصورو معكم. هنايا عملت الفلفله عندي مقطعه مغسوله كتشحر مزيان، من بعد كنزيد عليها مليحة وزدت عليها السحتر. طبعا عندي الراند عليها حتى هي. هنا عملت سبادا وهنا كامبا وكرمان. طبعا عندي مطيب قطعته سبادا وكامبا دغيا كيتشحروا، ما بغيتش نطيبهم. هنا عملت كيمون فلفل غبرة. كنتمنى فيديو يعجبكم، ما تنساونيش ب like واشتراك. هنا عملت سودانيه حارة على حسب الذوق اللي كيبغي السودانية حارة. هنا الصوجه، بالنسبة للصوجه جيت شي حاجة على هيدا واحد 3 المعالق تقريبا الصوجه، هادي كانت تقادات وزدتها وعملت زيت بلديه. صراحة جربوا هاد الطريقة ديالي كتجي مزيونه. هذه كمية كبيرة، هذه انا في الخدمة عملت هذا الفيديو، قلت علاش لا، شحال ما شاركت معكم شي فيديو. هنا غادي نعمل شوية ديال الليمون، جوج الليمونات عندي معصرين صافي. تشحرت مزيان، زدت لك القزبر، عندي هنا قزبر ومعدنوس، قزبر ومعدنوس. هنايا باش نعمل واحد اللقطة للكيمون، الكيمون سبق لي عملته وزي لي ما طاحليش في الفيديو، ديك الساعة عاود كنبين لكم لانني عملت الكيمون قبلوا على الفيديو. هنا عملت 3 د les sauces tomates، هنا عملت مخيونيس او بوزروك. هنا الشعرية الصينية صافي كانت عندي طايبه، خلطتها مع ديك الخليط كلشي دابا طايب، خلطتها معاه. هادشي فيه تمار، انا كندير لكم هادشي ساهل صافي. هنا الحشوه ديالي واجدة تبارك الله ما شاء الله. كتخليها تبرد، كتقطع الورقة ديالك كتعمرهم وبالصحه والراحة. وكنتمنىكم تقبلوا على الفيديو ديالي وتدعموني وتخليوا لي واحد ال like واحد الاشتراك ديالكم، الله يجازيكم بخير. هنا عملت زعما انني كنطلق كنعمر بريوات وما كتبش، جاني غير تصويره صافي. وهادو هما البريوات ديالي، كنتمنىكم تقبلوا عليا وما تنساونيش ب like واشتراك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وتبارك الله عليكم، وشحال ما عملت شي فيديو قبلوا عليا ومرحبا.